بسم الله الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نديرو شوية لي بروبريتي سوغ لي زانتيغرال اي لي بريميتيف. معناتها الفيديو هذا غادي يكون غير على الدالة الأصلية وحساب التكامل. بون نبداو. نعطيكم واحد شوية تاع لي بروبريتي سوغ لانتيغرال. عندك الانتيغرال، السيمبول تاعه الرمز تاعه يكتب كيما هاك، وهنا تكتب لا فونكسيون اللي راك حاب تانتيغريها، وهنايا هذا ما تنساش باسكو هذا ينقطو عليه دي اكس توجور. معناتها راك تانتيغري بارابور لاكس. دونك كاين بروبريتي نيميرو ان. عندك الانتيغرال تاع اف دي اكس دي اكس بلس الانتيغرال تاع جي دي اكس دي اكس، هذا ايكال الانتيغرال تاع لا سوم، الانتيغرال تاع هادي قاع تاع اف دي اكس بلس جي دي اكس دي اكس، هي الانتيغرال تاع كل وحده. الانتيغرال تاع اف دي اكس بلس الانتيغرال تاع جي دي اكس، الانتيغرال يتوزع في لاصوم. لا دوزيام كاين الانتيغرال كي تكون باغ اكزومبل لوندا فوا اف دي اكس تلك لوندا ابارتونون ا ار. معناتها هذا اللوندا يكون عدد ثابت. كي يكون عدد ثابت و يكون عدد ثابت يخرج من الانتيغرال. معناتها تصبح لامدا فالانتيغرال دو اف دي اكس دي اكس. كي يكون عدد ثابت داخل في الانتيغرال يخرج. عندي تاني واحد هنا نقطة مهمة بغيت نوريها لكم. كي يكون الانتيغرال تاع اف دو اكس فوا جي دو اكس، هنا هذا خطأ يطيحوا فيه بزاف. الانتيغرال تاع ضرب جوج داول سي با ان انتيغرال تاع اف دو اكس دي اكس فوا الانتيغرال تاع جي دو اكس دي اكس. هادي مكاش منها الانتيغرال تاع الضرب، مكاش الانتيغرال تاع الضرب تاع باغ اكزومبل عندك اف دي اكس في جي فوا جي دي اكس وبغيت ديرلهم الانتيغرال، ما غاديش دير الانتيغرال تاع اف دي اكس تضربها في الانتيغرال تاع جي دي اكس. هادي ما كانش في الرياضيات، هادي ما كانش. هنايا باش نحاسبو نطرقوا على واحد ال واحد الانتيغرال باغ بارتي اللي هو التكامل بالتجزئة. نديرو ان شاء الله، نديرو عليه فيديو هذا الانتيغرال ونحاول نبسطو الامور اكثر. دروك راح نبدو بالانتيغرال الاول نيميرو ان. كي تكون كي تكون لا فونكسيون نسموها او مضروبة في لا ديريفي تاعها في المشتقة تاعها. الانتيغرال تاع هذه هي تحكم لا فونكسيون، تزيد لها لا بويسونس. هنا بويسونس ان تكون هنايا لا فونكسيون، كي تكون لا فونكسيون بويسونس ان مضروبة في لا ديريفي تاعها المشتقة تاعها. هنا لا بريميتيف تاعها الدالة الأصلية تاعها هي تحكم هذيك لا فونكسيون هي او بويسونس ان، تزيد لها واحد، تزيد واحد في لا بويسونس وتقسم على لا بويسونس جديدة. هي كانت عندنا او بويسونس ان هي لا بويسونس، دونك زدنا واحد غادي تصبح ان بلس ان هي لا بويسونس جديدة، بداو نقسمو عليها تبقى هاك. باغ اكزومبل انتيغرال دو اكس بويسونس اكس، ولا نقولو اكس دي اكس. شا قلنا الاكس لا ديريفي تاعها هي واحد، دونك نجمو نكتبو واحد فوا اكس. دونك راهي لا ديريفي مضروبة في لا فونكسيون، باسكو كنت تحكمو اكس ودير لها لا ديريفي تعطيك واحد. دونك هنا بويسونس ان، هنا لا بويسونس متبانش مي هي راهي واحد. دونك الدالة الأصلية تاعها شا قلنا لا فونكسيون اللي هي بويسونس ان، ها هي او، ها هي او بريم. نديرو لا فونكسيون بويسونس
هنايا ان بلس ان، دونك هنايا راهي واحد نزيدو لها واحد، واللي ينتج الأس جديد اللي لا بويسونس جديدة اللي تنتج نحطوها في المقام. دونك تصبح ان بلس ان دونك هي دو. دونك الانتيغرال هي اكس او كاري سور دو. هذه هي. عندنا النوع الثاني من لي زانتيغرال، كي تكون لا فونكسيون في المقام ولا ديريفي تاعها في البسط. هذه الانتيغرال تاعها هي ln la valeur absolue de u plus c appartenant à r تاع عدد ثابت. معناتها كي تكون المشتقة، كي تكون الدالة في المقام، إذا اشتقيتها عطاتك وجدت بلي المشتقة تاعها تاني راهي في البسط، دونك الدالة الأصلية تاعها هي ln هذيك الدالة، ln قيمة مطلقة هذيك الدالة راهي في المقام. ندو مثال. باغ اكزومبل عندنا واحد على اكس، بعد نحسبو لها الانتيغرال. دونك اكس لا ديريفي تاعها هي واحد، واحد ها هو هنا، دونك الدالة الأصلية تاعها هي ln u. الأو راهي ها هي الدالة لا فونكسيون هذه هي u، وهذه u بريم، دونك تولي ln لا فالور ابسولو دو u x plus c. هذا مكان. مثال واحد آخر، كي تكون u كي تكون x بو u ضربها في u بريم، كي تكون كي تكون دروك لا فونكسيون تكون في الأس، في الاكسبونسيال، في الأس تاع الاكسبونسيال، وتكون لا ديريفي تاعها مضروبة في هاد في الدالة هادي. الدالة الأصلية تاعها هي الدالة الأصلية تاعها هي نفسها. نعطيكم مثال. عندنا 5 اكسبون 5 اكس، هادي بنديرو لها الانتيغرال تاعها. شا قلنا لقى هنا تكون كاينة لا ديريفي تاع هاد لا فونكسيون اللي تكون هنا. شا هي لا فونكسيون هادي اف لي اكس، وهادي اف بريم لي اكس. شا قلنا الدالة الأصلية؟ نطبقو القانون. ها هي اف لي اكس، اف لي اكس هي 5 اكس، 5 اكس لا ديريفي تاعها 5، دونك 5 راهي مضروبة ديجا، راهي مضروبة. نطبقو عليها القانون شا تولي اكس بو اف لي اكس ولا اكس بو يو، دونك تولي اكس بو يو ولا اف لي اكس. اف لي اكس هي 5 اكس، ها هي الدالة الأصلية تاعها. كون هادي نعاودو نديرو لها لا ديريفي تعاود تولي كيما كون نديرو لها هادي لا ديريفي شا تولي هاد لا ديريفي تاع اكس بو ا اكس هي نديرو لا ديريفي تاع هادي اللي في الأس اللي هي ا، نضربوها في لا فونكسيون نورمال. دونك هنايا اكس بو 5 اكس نديرو لا ديريفي تاع لا فونكسيون تولي 5 اكس بو 5 اكس. دونك كيما هاك. مثال الأخير، قلنا الساع كي تكون او بريم، مثال من نوع او بريم على او. دروك هذا المثال غادي نديروه كي تكون او بريم على او بويسونس ان، تكون هنا في لا فونكسيون، لا فونكسيون تكون بويسونس ان. هذه الانتيغرال تاعها هي موان زان سور ان ديزولي سمحولي انا غلط، توليك او بلس ان
مع ان تولي ان موان زا. خولني برك نتحقق بالك نكون غلط منحسش. باغ اكزومبل واحد على اكس او كاري، هادي نديرلها تولي موان ان سور اكس. دونك هادي هي الدالة الأصلية تاعها، الانتيغرال تاع هادي هي الدالة الأصلية تاعها. دونك نشدو هادي و نديريفوها، توليك موان ان سور اكس بريم. دونك لا ديريفي تاع البسط في المقام زيرو موان لا ديريفي تاع المقام اللي هي واحد في البسط تاع ان سور اكس و كاري. دونك نيشان تبعو معايا هنا، قلنا كي تكون فونكسيون مكتوبة على شكل u بريم سور u بويسونس ان، لا فونكسيون تكون بويسونس ان، لا فونكسيون في المقام تكون ان. انت هنا كي دير تعرف. دونك قلنا الدالة الأصلية تاعها هي موان زان سور u بويسونس ان موان زان، معناتها اللي تكون في المقام نقص منها واحد. باغ اكزومبل عطاك كيما هاك واحد على اكس بويسونس كات، قالك حسب لا ديريفي تاعها. نطبقو القانون شا يقول، تولي موان زان الأولى لازم تعرف راهي المشتقة. دونك اسكو كي نحكمو هاد نتا هنا شدير حكم لا فونكسيون. لا فونكسيون كي ديريفيها ما ديريفيش معاها الكات. كتب باغ اكزومبل هنا راهي بويسونس كات، حكم لا فونكسيون وحدها هي اكس، كي ديريفيها تعطيك واحد. دونك الواحد راه في الاخر، دونك تولي لا ديريفي تاعها راه في البسط. دونك تولي موان زان سور اكس ان موان زان. الان هنا شحال ربعة، دونك ان موان زان كات موان زان تولي تخوا. هادي هي. على بالي هاد المثال شوية صعيب. نعطوك مثال. تروا سور دونك هنا كي دير هنا شا قلنا نحكمو لا فونكسيون بلا لا بويسونس. ها هي دوز اكس، ها هي لا فونكسيون، نديرولها لا ديريفي نشوفو واش تعطينا. عطاتنا زوج، مي هنايا القانون قالك لا ديريفي تكون في البسط. دونك هنا في الزوج في البسط يخص زوج، خصنا زوج. دونك هاد الزوج لازم نقلعوه، ماشي نقلعوه، خاصنا نخرج نشوفو كي نديرو نخرجوه نخرجوه باش بقالنا هنا واحد. دونك حنا شا قلنا لي بروبريتي تاع الانتيغرال. قلنا كي تكون الانتيغرال لوندا فوا اف دي اكس، هادي لوندا اذا كانت عدد حقيقي دونك تخرج برا تولي لوندا فوا الانتيغرال تاع اف دي اكس. دونك هنا نجم هادي نرجعها مكتوبة واحد على اثنين في واحد على اكس و كاري دي اكس. دونك هذا عدد ثابت يخرج من الانتيغرال تصبح واحد على اثنين في الانتيغرال ان سور اكس و كاري. وهنا ندير غير الانتيغرال تاع هادي بليس نضربها في واحد على اثنين. واحد على اثنين عدد حقيقي، عدد ثابت، ما غادي يتغير حتى حاجة ما غادي تتغير. دونك ندير واحد على اثنين فوا نحسب الانتيغرال تاع هادي. قلنا هي شحال؟ هي موان زان سور اكس بويسونس ان موان زان. دونك اكس بلس بويسونس ان، هادي هي. دونك تولي موان زان سور دوز اكس، هادي هي. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل على نعطيكم اكزومبل واحد اخر. عندك تروا، عندك اكس او كاري ولا اكس او كوب دي اكس. دونك كنا نحكمو لا فونكسيون ها هي بلا الاس، لا فونكسيون بلا الاس هي اكس، نديرو لها لا ديريفي تولي ان. الان اسكو كاين ان في المقام؟ نو.
مي بصح هادي 3 نجم نكتبها 3 في واحد. دونك هاد 3 بما أنها راه عدد ثابت نخرجوه من الانتيغرال، يولي 3 فوا الانتيغرال تاع 1 سور إكس بويسونس 3 دي إكس. نحسبو الانتيغرال تاع هادي عادي لأن نبقاو نضربوه في 3. دونك تولي 3 شا قلنا الانتيغرال هنا تولي موان 1 سور إكس بويسونس 1 موان 1 معناتها إكس بويسونس 1 ها هو 3 موان 1 تولي 2. دونك تولي 3 تولي موان 3 كنضرب إكس سور إكس بويسونس 2. وبهذا نكونو قد كملنا مع هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا ابوني في لاشين. لا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر لايك. نشوفوا ان شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم.